مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه، شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير، شكرا والى اللقاء. مشاهدينا الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته. أهلا بكم وسلسلة حلقات مفيدة للمشاهد الكريم مع العالم والدكتور أستاذ دكتور أحمد أبو النصر، أخصائي النباتات الطبية. نتعرف بيه على عالم كبير جدا، هيبسط لنا المعلومة، هيدخلنا في عالم كبير، وفي نفس الوقت هنعرف المعلومة الصحيحة كاملة. أهلا بيك يا دكتور أحمد. اهلا وسهلا بك يا استاذ عمر. دكتور، هنبدأ في البداية ونقول تعريف بسيط جدا للمشاهد البسيط وللأم البسيطة اللي بتشوفنا دلوقتي، ونقول ما هي خشونة الركبة؟ بص يا سيدي، بكل بساطة احنا عندنا الركبة دي فيها عظمة اللي هي العظمة بتاعة الفخذ، وفيها عندنا عظمة تانية اللي هي عظمة الساق. بينهم وبين بعض حاجة اسمها الغضروف أو القرص الغضروفي. لو حصل تآكل في الغضروف ده، العظمة دي بتوصل للعظمة دي، فبيحصل مرض بنسميه خشونة الركبتين، اللي هو احتكاك عظم بعظم. بالظبط. إذا الخشونة بكل بساطة سواء في الركبة أو غيرها في أي مفصل تاني، نعم، هي عبارة عن تآكل الغضروف بتاع المفصل ده. المفصل. أكترهم اللي بيحصل فيه خشونة هي المفاصل بتاعة الركبتين، لأن هي اللي شايلة الحمل بتاع الجسم. بس الخشونة ممكن تحصل في المفاصل بتاعة الحوض، ممكن تحصل في المفاصل بتاعة الإيد، ممكن تحصل في الظهر كمان، ممكن تحصل في الرجلين من تحت عند الأنكل. في كل مكان في جسمك في مفصل ممكن يحصل خشونة عادي جدا، بس هو الأكثر شيوعا والأكثر حدوثا هو الخشونة بتاعة الركبتين. خشونة الركبتين دي لها أسباب كتير جدا. ممكن تكون النقرس سبب منها، ممكن يكون الروماتويد سبب منها، ممكن تكون الصدفية سبب منها. النهارده يا دكتور حضرتك قلت ان احنا عندنا في مشكلة الغضاريف ومشكلة خشونة الركبة ان احنا النقرس، وحضرتك قلت الروماتويد، وقلت امراض كلها انا شايفها ان هي اساسها اللخبطة الغذائية طبعا اللي صحيح. احنا عايشين فيها. صحيح. ممكن نوضح ده للمشاهد الكريم؟ هوضح ده، بس انا قبل ما انا اوضح الكلام ده انا عاوز يعني نعرف الناس يا أسامة بعد اذنك الاعراض بتاعه خشونه الركبتين. يعني انا يعني يحصل لي ايه فاقول ان انا كده عندي خشونه ركبه، او انا محتاج ان انا اروح للدكتور اكشف، او خشونه مفصل ايا كانت المفصل زي ما حضرتك قلت. صحيح. اول حاجه الالم الشديد جدا. احنا عندنا في الطب كلمه مهمه جدا عاوزين نحفظها للناس، اسمها التهاب. نعم. كلمه التهاب تعني 3 حاجات: الم، تورم، احمرار. وده فعلا مصاحب للموضوع. انا لو شلت الجلده هتلاقي رجليك مولعه نار حمراء. ده حقيقي. احنا مش هنشيل الجلده، الجلده مغطيه فبتشوفش حمار، وساعات بيحصل حمار على فكره المفصل من بره. يعني بتوصل ايه، هي فعلا بتبان عند ناس من عندهم حساسيه. في بعض امراض المفاصل بتلاقي الحمار حتى بيبقى ظاهر من بره على الجلد. دايما الالتهاب بيفقد للعضو وظيفته. يعني مثلا لو حصل التهاب في الكبد يحصل اللي احنا بنسميه تليف في الكبد، فالكبد يفقد وظيفته. لو حصل التهاب في الكلى يحصل الفشل الكلوي فالكلى تفقد وظيفتها. لو حصل التهاب في عضله القلب يحصل القلب ما عادش يضخ الدم، التهاب في الاعصاب العصب ما عادش يشتغل، التهاب في العضلات العضله ما عادش تتحرك. ايا كان العضو اللي يحصل فيه التهاب يفقد وظيفته او وظيفته تضعف. ده اللي بالظبط بيحصل في الركبتين. لو حصل خشونه في الركبتين المفصل بيفقد القدره على الايه، على الحركه. فانا لو عندي خشونه مش عارف اتني، بيحصل لي حاجه الصبح. ده حقيقي. اسمها التخشيبه الصباحيه يا استاذ عمر. اجي اقوم من النوم الصبح اجي احرك رجلي ما بتتحركش، بتاخد وقت عقبال ما تلين. المصيبه مش في كده، المصيبه مش كمان في المسكنات اللي في بعض الاحيان بعض الاطباء بيضطروا ان هم يكتبوا للمرضى كورتيزون. الكورتيزون ده بقى بيعمل بلوى سوداء مقندله، بيعمل لهم طبعا سكر، بيعمل ضغط، بيعمل كل امراض مقاومه الانسولين. وانا بشرح قصه امراض مقاومه الانسولين وعلاقه الكورتيزون بيها
وارتباطه بيها، وبيحصل ليه الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله ان شاء الله باذن الله. طيب انت قلت سؤال مهم جدا، النقرس ده ايه قصته وايه علاقته بالغذاء؟ نعم. واحد من الاسباب الرئيسيه اللي ممكن تسبب الالتهاب بتاع المفاصل والخشونه هو التهاب المفاصل النقرسي. اول حاجه النقرس ده عباره عن ايه؟ ارتفاع في بلورات اليوريك اسيد في الدم، ارتفاع في النقرس اليوريك اسيد اللي هو حامض البوليك في الدم، بتروح تحلل في المعمل تحليل اسمه اليوريك اسيد. نعم. التحليل ده اليوريك اسيد لما بيعلى او النقرس لما بيعلى بيعمل، ممكن من ضمن الحاجات اللي يعملها يعمل التهاب في المفاصل. هل ممكن اليوريك اسيد يعلى وما يعملش التهاب في المفاصل؟ ممكن. ازاي؟ عندنا ممكن تروح تحلل النقرس ما يكونش عنده خشونه. طب امتى النقرس يعمل خشونه؟ اما يبتدي اللي هو يترسب في المفاصل. هو بيترسب في المفاصل يا استاذ عمر على هيئه ابر. يعني شايف الابره بتاعت القلم دي؟ هو بيترسب في المفصل في الغضروف على هيئه ابره، يقعد ينغزل الغضروف، يقطع في الغضروف شبه السكينه، بتترسب في المفاصل على هيئه سكاكين صغيره. وما انه هو ملح فتقيل، فالجاذبيه الارضيه تاخده فين؟ تاخده تحت على الرجل. ايوه، على القدم. فتلاقي الصباع بتاع الرجل الكبير وارم، وتلاقي رجلك وارمه لا وحمراء. مش احنا قلنا في اول الكلام كلمه التهاب الم تورم واحمرار؟ نعم. هتلاقي بالصباع المفصل بتاع صباع رجلك الكبير محمر ووارم وملتهب جدا. اليوريك اسيد لما بيعلى، احنا زمان كنا فاكرين ان اليوريك اسيد ده لما بيعلى يعمل نقرس بس. ايوه. لغايه ما اكتشفنا اللي فيه امراض مرتبطه باليوريك اسيد ارتباط وثيق ابشع بكتير جدا من الخشونه واخطر منها بمراحل. تمام. خد المفاجاه، اليوريك اسيد ده يا باشا بيترسب في الكلى وبيتلف انسجه الكليتين وبيعمل فيها حصوه، ومن ضمن الحصوات المشهوره جدا حصوه النقرس. يعني انت تروح تحلل تحليل البول تلاقي اليوريك اسيد في البول عالي، تلاقي اليوريك اسيد في الدم عالي، وبعدين تروح تعمل سونار تلاقي في حصوه في الكليتين. ده بسبب اللي الباشا كان بياكل الحاجات اللي انا اقولها دلوقتي اللي كانت بتزود اليوريك اسيد في الدم. يبقى تاني مرض مرتبط بارتفاع اليوريك اسيد في الدم هو ايه يا استاذ عمر؟ هو الكليتين طبعا، او القصور الكلوي. تعمل بعد كده قصور كلوي حصوه في الكلى، ممكن تعمل قصور كلوي. صحيح. الحاجه الثالثه اللي بلورات النقرس ده بقى الاخطر جدا اللي اكتشفوه مؤخرا. بلورات النقرس بتترسب في الشرايين بتاعه الجسم. الشريان ده حضرتك عامل شبه بالظبط الخرطوم ده، والشريان ده بيعمل حركه دوديه كده عشان خاطر يضخ الدم اللي قدام، عامل شبه التعميم بالظبط. ايوه. البلورات بتاعه النقرس دي احنا قلنا شبه الايه؟ الابر زي السكاكين، عشان بتنغز، بتقطع لحم الشريان، بتتلف الجدر بتاعه الشرايين، فيبتدي الشريان بعد كده يكلم الكبد يقول له الحقني، فالكبد يبعت للشريان الكوليسترول الضار اللي الشرايين بسبب الكوليسترول الضار بيترسب فيها، تبتدي الشرايين تضيق فتقفل، فتلاقي الشريان ده مثلا بيغذي القلب زي الشريان التاج اللي بيغذي القلب طبعا، فيحصل للراجل كسور في القلب نتيجه النقرس. المهم النقرس الناس منتشر عليها ان هو لحم، اللي هو تاكل لحوم حمراء هي اللي بتعمل النقرس. اللحوم الحمراء هل هي بترفع النقرس في الدم؟ كلام صح. البقوليات هل بترفع النقرس في الدم؟ كلام صح، وهنقولهم دلوقتي. بس في حاجه اخطر من اللحوم الحمراء ومن البقوليات، هي السكر الابيض. بص يا سيدي، السكر الابيض هو السبب الرئيسي لارتفاع النقرس في الدم. لان السكر بيعمل دهون على الكبد. فما بيعمل دهون على الكبد وبيعمل التهاب في الكبد، بيخلي الكبد غير قادر على تكسير بلورات النقرس في الدم، لان الكبد والكلى الاثنين مع بعض بيخلصوا الجسم من النقرس، بس كل واحد بنسبه. فانت لو كلت سكر كتير يحصل نقرس فيحصل لك مشاكل. اول كلمه في علاج النقرس لا يمنع السكر الابيض، وقلل من العيش قدر الاستطاعه وامنعه احسن لغايه ما الدنيا تظبط. واللحوم الحمراء اللي هي الضاني والعجالي والجملي والبط والحمام والوز، تمام، وبدلهم باللحوم البيضاء زي الفراخ والارانب والسمك، ما فيهاش مشكله. وامنع البقوليات زي الفول والطعميه والعدس. النباتات الطبيه يا استاذ عمر اللي بتعالج النقرس ده حقيقي محتاجينها مع زي ما حضرتك قلت كده وفي اول الحلقه ودلوقتي، ان احنا نظبط الغذاء ونمنع السكر، انواع معينه من السكر والبقوليات رجليك بتوجعك ورمه سكر على طول. والنشويات ايه هي بقى النباتات الطبيه اللي بتعالج النقرس؟ أيوة. بص يا سيدي، اول حاجه لازم تعرفها هي نبات الكرفس. الكرفس من النباتات الطبيه اللي منشور عنها دراسات كتيره جدا في علاج النقرس. طب انا دلوقتي الكرفس ده استخدمه ازاي؟ الكرفس ده اما تجيبه الاخضر اللي هو الورق بتاع الكرفس الاخضر وتحطه على السلطه بتاعتك وتاكله كتير جدا يوميا، هتنظف جسمك من النقرس وبيعالج حاجات ثانيه كتير هنبقى نشرحها واحده واحده في الحلقات. ولكن الكرفس اول حاجه واهم حاجه بيعملها
هو تنظيف الجسم من الاملاح بتاعه اليوريك اسيد الرخمه دي. تمام. الكرفس لو ما تلاقيتش الورق الاخضر بتاعه ممكن استخدم الخلاصه بتاعه البذور، بتلاقي عندنا ما فيش مشكله. عند اي عطار موجوده عاديه؟ موجوده عند العطار، وموجوده عندنا الخلاصه طبعا انضف واحسن مليون مره. طبعا ده عايز اسال، لان دايما بيبقى العطار بيبقى يعني فيها شوائب وفيها ايضا يعني الخلاصه كمان اقوى لانهم والاتربه كمان. الخلاصه اقوى واكثر ممتاز. تركيزا. والمصنع بتاعنا بطاطا الطبيه بتاعنا كفايه اللي هو اصلا اخد الرخصه بتاعت هيئه السلامه الغذائيه، ده كفايه يعني. الرخصه بتاعت الاف دي اي بتاعت امريكا. الموضوع عندنا الحمد لله ممتاز يعني. احنا ما شاء الله ناس بنعرف يعني ايه جوده في الانتاج بتاع النباتات الطبيه. نعم. تاني نبات طبي ومن النباتات الطبيه المهمه جدا ومشهور عنه دراسات في علاج النقرس هو القرفه. يعني انت عندك وجع في رجلك، عليك وعلى القرفه. ولكن القرفه فيها حاجه تانية لازم تعرفها، هي والزنجبيل ابن عمها. الاثنين مهمين جدا في علاج النقرس، والاثنين منشور عنهم دراسات في علاج النقرس وعلاج التهاب المفاصل، بس الاثنين بيزودوا السيوله بتاعت الدم. انا حاطط نفسي مكان المشاهد، مستمتع جدا بالكلام، مستمتع جدا بالمعلومات، مستمتع جدا بصياغه الموضوع بكل بساطه، وفي نفس الوقت هو مصري بسيط فبيحب يبسط الموضوع على اهالينا الطيبين اللي بيشوفونا النهارده. ولا يسعني في النهايه الا اشكر ضيفي الكريم استاذ دكتور احمد ابو النصر، اخصائي النباتات الطبيه. بشكر حضرتك شكرا جزيلا وجزاك الله خيرا. اشكركم شكرا جزيلا على طيب المتابعه. نلتقي في الحلقه القادمه مع دكتور احمد ابو النصر والجديد وتكمله ما بداناه. دمتم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ليه انا اخترت الكركمين يا جماعه؟ لان بكل بساطه 2436 دراسه وبحث معمولين عن دور الكركمين في علاج الامراض، 256 تاثير ايجابي وفايده للجسم منشور عنهم دراسات بتؤكد فاعليه الكركمين في علاج الامراض، 799 مرض اتعمل عنهم دراسات عن دور الكركمين في علاج الامراض دي. كل كيلو كركم بيطلع لنا 10 جرام كركمين، يعني بكل بساطه كل طن من الكركم بيطلع 10 كيلو من الكركمين. جسمك عشان يستفاد من الكركمين بيحتاج يوميا ما لا يقل عن 1.5 جرام من الكركمين في اليوم، اللي هي بتكافئ 150 جرام من الكركم يوميا. طبعا مستحيل اللي انت تاخد 150 جرام من الكركم يوميا عشان وجود الالياف في هذا النبات، ما تقدرش. اخرك ممكن تاخد منه معلقه صغيره، نص معلقه صغيره في اليوم، لكن تقدر من الكركمين تتحمل لغايه 10 جرام في اليوم، ما عندكش مشكله خالص لانه امن تماما. سؤال مهم جدا، ازاي نقدر اللي احنا نرفع من تأثير الكركمين في الجسم، نرفع من التأثير الجيد للكركمين في الجسم؟ عندنا طريقتين في هذا الموضوع. الطريقة الأولى اللي احنا بنستخدم مع أحد المواد الفعالة اللي بتكون موجودة في نبات الفلفل الأسود، اسمها مادة البايبرين أو البيبرين. وعندنا طريقة تانية أنا بفضلها، هي استخدام زيت الحبة البركة أو زيت الحبة السوداء. ليه أنا بفضل استخدام زيت الحبة السوداء أو زيت حبة البركة؟ عشان التأثير الجيد والسحري لزيت حبة البركة أيضا في علاج الأمراض. طيب الإحصائيات بتقول إن 60% من الشعب العربي بيعاني من أمراض التهابية. عشان بس اللي احنا نبسط الموضوع، أي عضو يا جماعة عندنا في الجسم بيلتهب بيفقد وظيفته، أو وظيفته بتقل، أو وظيفته بتنعدم، أو وظيفته بيحصل فيها خلل. زي ما مثلا بيحصل التهاب في الكبد، التهاب في العضلات بتاعة القلب، التهاب في الكلى، التهاب في المفاصل، التهاب في الأعصاب. لو حصل التهاب في الكبد مزمن، الكبد بيضعف جدا، ممكن يحصل فيه تليف. لو حصل التهاب في الكلى مزمن، الكلى بتضعف جدا، ممكن يحصل فيها برضه فشل. لو حصل التهاب في القلب مزمن، في عضلة القلب مزمن، ممكن يحصل أيضا ضعف في عضلة القلب. لو حصل التهاب في المفاصل بتحصل الخشونة، عدم القدرة على الحركة. الكركمين هو الساحر بتاع الالتهاب، الساحر اللي بيوقف الالتهاب، فبالتالي بيخلي العضو يقدر يتنفس، يقدر يقوم على حيله، يحصل فيه إعادة بناء تاني، يحصل فيه إصلاح تاني. فلازم توقف الالتهاب عشان تقدر اللي انت تعالج المرض. رسالتنا ما ينفعش بيتك يكون خالي من الكركمين، هو بالنسبة لنا واحد من المواد الفعالة الطبيعية الاستراتيجية اللي ما ينفعش يكون البيت خالي من الكركمين. عشان كده احنا بنقدم لكم الكركمين بسعر بسيط جدا، كل الناس تقدر اللي هي تجيبه، كان غني كان فقير يقدر اللي هو يجيبه. طيب ايه ابرز الامراض اللي الكركمين بيساهم في علاجها؟ رقم 1 التهاب المفاصل، رقم 2 الاكتئاب، الزهايمر، رقم 3 التهاب القولون ومشاكل القولون العصبي، رقم 4 السمنه، الكبد الدهني، رقم 5
الامراض المناعيه الالتهابيه زي الصدفيه، البهاء، الروماتويد. رقم 6 بعض الاورام مع الادويه المعتاده بتاعه الاورام. رسالتنا الكركمين ما تسكنش الالم، عالجه. الكركمين عالج السبب وما تعالجش العرض. فاطمه عبد المعبود من القاهره. انا بدأ معايا التعب، بقيت اهرش في ايديا، جالي في ايديا وصابع رجليا بس، فبقيت اهرش. ما خليتش دكاتره، رحت لدكاتره كبيره وصغيره، واخر حاجه لجأت لها الحوض المرصود. رحت كتبوا لي على علاج وعملوا لي متابعه هناك. خدت العلاج، زاد الحاجات اللي عندي، التعب زاد ما خفش. ايديا بقت تفتح وبقت تعمل دمامل ومش مخليه اي وصفات. كل اللي يقول لي على حاجه بقيت الجا لها يعني. فطبعا اول ما جت الصدفيه قال لي روحي للدكتور احمد، مش هتخفي غير لما تروحي، احنا عملنا اللي انت عملتيه كله. ومراته ما رقتش غير لما وصلت للدكتور احمد بفضل الله. بس فانا رحت لجأت للدكتور احمد بعد ربنا سبحانه وتعالى. من اول ما بدات اخد في العلاج وانا بطلت اهرش في ايدي، ولغايه ما عملت التحاليل كان بفضل الله الصدفيه راحت، وكانت هتنتشر في جسمي. جاتني حته في ركبتي وجاتني حته هنا في رجلي، وبفضل الله كله راح بفضل الله. اقول له ربنا يبارك في حضرتك ويكتر من امثالك ويكفيك شر المرض. مطلوب وكلاء معتمدين من جميع الدول العربية والخارج، وموزعين معتمدين وتجار جملة من جميع المحافظات محليا. للاستفسارات والتواصل من خلال الرقم التالي 002 011 23 28 2000. ايميل export@herbalhousecenter.com. مشاهدينا الكرام، شكرا جدا على 1,000,000 مشترك وعلى 50 مليون مشاهده على اليوتيوب. مش عارف اقول لكم ايه الصراحه. شكرا جدا على دعمكم لينا. هكون اسعد واحد لو عملت لايك للفيديوهات وشير للفيديوهات بتاعتي على الفيسبوك والواتساب، وتعمل كمان سبسكرايب للقناه، وما تنساش طبعا تفعل زر الجرس عشان يوصلك الجديد في عالم النباتات الطبيه والتغذيه العلاجيه. وهكون اسعد انسان لو كتبت كل اسئلتك ليا في الكومنتات، انا برد عليها كل يوم بنفسي. اشوفك على خير. شكرا والى اللقاء.